قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله ما كان على النبي حرج فيما فرض الله له سنة الله في الذين خلوا من قبل الذين يقولون ليس
قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله